استنى بس، رايح فين؟ النهارده هكلمك عن حلاوة آخر 3 آيات في سورة العلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فليدعوا ناديه سندعو الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. حد فاهم حاجة؟ في اللي فاهم وفي اللي مش فاهم. أفهمك. كان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عايز يصلي عند الكعبة، صلي على النبي، فأبو جهل قال له: يا محمد، إذا سجدت عند الكعبة فسوف أدوس على رأسك. فسيدنا محمد ما سمعلوش وراح يصلي عند الكعبة. صلوا بقى على النبي زي ما قلت لكم. فقال لسيدنا محمد تاني: يا محمد، إذا سجدت عند الكعبة فسوف أدعو جميع أهل قريش ليروا كيف سأدوس على رأسك. فالنبي عليه الصلاة والسلام ما سمعلوش وبدأ يصلي. فأبو جهل دعا أهل قريش فليدعوا ناديه. ولما سجد النبي، أبو جهل قرب منه ووقف ساكت في مكانه ما بيتحركش، وبعدين بدأ يرجع لورا. فأهل قريش قالوا له: ها هو رسول الله، لم تدس على رأسه ورجعت. فقال لهم: لو رأيتم ما رأيت لبكيتم دما. قالوا: وما رأيت يا أبا جهل؟ قال: إن بيني وبينه خندق من نار وهولا وأجنحة سندع الزبانية. الزبانية هم ملائكة العذاب. فسيدنا محمد قال: لو فعل لأخذته الملائكة عينا. ربنا قال لسيدنا محمد: كلا لا تطعه واسجد واقترب. في رسالة من الآيات دي: طول ما ربنا معاك خليك قوي، ما تخافش من حاجة أبدا. أحسن حاجة الواحد بيشوفها في رمضان إن المواصلات بتكون مليانة ناس فاتحة المصاحف، السواقين مشغلين بدل الأغاني قرآن وبصوت عالي، الجو حر والناس بتدعي من قلوبها إن ربنا يعتقها من النار، وإحساس الإخلاص ظاهر قوي في الكلام. ولو حصلت خناقة بيلموها بكلمة: يا عم الدنيا صيام، ومحدش بيسمح إنها تستمر. البنات من غير ميك اب ولبس ضيق، خواتم التسبيح مالية إيد الناس، القرآن والسكينة بيهزوا المكان، والمساجد مليانة إصرار. بتتقال في السجود: الليل إنس والنهار سكينة، ليت الزمان جميعه رمضان. اللهم بلغنا رمضان، كل سنة وانتم طيبين، ورمضان كريم عليكم إن شاء الله، والله أكرم. صلوا على النبي في قلبكم، وتنسوش تعملوا لايك ومتابعة وفولو. يا هذا الشهر تدبر حالك وأصلح قلبك. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: العاقل إذا قرأ القرآن وتبصر عرف قيمة الدنيا وأنها ليست بشيء، وأنها مزرعة للآخرة، فأنظر ماذا زرعت فيها لآخرتك. وبس كده انتهت المعلومة. اعمل لايك ومتابعة وشير، خلي غيرك يستفيد. استنى كده واسمع الفيديو للآخر. عارف ايه الفرق بين اسم أحمد ومحمد ومحمود؟ لا. طب عارف ليه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر في الإنجيل أحمد مش محمد؟ ليه؟ لأن الإسلام لما نزل باللغة العربية، والأسماء العربية كلها أسماء لها معاني. سيدنا عيسى عليه السلام لما أتى على قومه بالرسالة قال لهم: قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. صدق الله العظيم. ليه قال اسمه أحمد؟ لأنه مش موجود، لسه ما جاش، لكن هيجي بعد كده. هو معنى اسم أحمد إيه أصلا؟ اسم أحمد ومحمد ومحمود الثلاثة مشتركون في صفة الحمد. يعني سيدنا عيسى عليه السلام كان بيقول هيجي رسول من بعدي اسمه أحمد. يعني سيدنا عيسى عليه السلام كان بيقول هيجي رسول من بعدي أحمد مني. طب لو كان قال محمد كان هيبقى كده في خطأ في القرآن. ليه؟ لأن محمد تتقال لما يكون الشخص موجود فعلا. طب إمتى تقال محمد؟ لما سيدنا محمد كان موجود فعلا في الدنيا وحامل رسالته. وإمتى تقال محمود؟ لما توفى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيل عنه محمودا، يعني كثير الحمد. وده الفرق بين الأسماء الثلاثة: محمد ومحمود وأحمد. دعاء الرزق الذي لا يرد. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن العظيم، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. أقضي عنا الدين وأغننا من الفقر يا رب العالمين. اللهم آمين.